ستيتو فلوغي احلى متتبعين. اليوم جيت نشارك معكم الشلاضه ديالي ديال الخصه كلها الطريقة ديالها. المهم انا جيت نشارك معكم الطريقة ديالي. المهم ما تنساونيش من ال j'aime ومن ال like وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. المهم انا هنايا راني سلقت الروز، درت له شوية ديال الابزار مليحة والكاشير وشوية ديال la sauce والمانينوز. المهم انا درت هادو وخلطتو وزدت عليه واحد البيضة، كاين اللي كيعجبو البيض في الروز كاين اللي لا، ودرت شي شوية ديال الزيت البلدية، ما ديوش على هاد البلاصة شي شوية. المهم مرونة عاد مسحوها اختي وتولي زوينة بلا ما تنمري. وديري معاك واحد ال j'aime، راني عارفه كلمسيني وقلبك ابيض، ديري معاك واحد ال j'aime وواحد ال partage. هنايا الكوكو خلطت فيها كلشي، درت فيها خيزو، فيها اللوبيا الخضاريه، الجلبان، بطاطا. المهم خلطت فيها كلشي. ومن خلطت كلشي ايوا الجا ما تفكيشي من شي، نفك انا ويفك الدوار كله وما يفكوش. المهم داكشي راني كنعزل الخيزو من البطاطا من الجلبان، كنعزل تنقول شي ما عزلت، وكنقول لعدو المشرع يجي يعزل معايا، قال لك والله ما نجي. قال لي شنو كديري؟ قلت له كندير شلاضه. قال لي اشنو؟ ايوا اختي ما علينا. المهم ديك الكسرونه اللي شتي تماك راني درت فيها شوية ديال الشرموله، يا شرموله، ونشرمل فيها شنو نشرمل فيها خيزو واللوبيا الخضاريه الحبيبة ديالي. المهم انا نردهم تشرملو. المهم راني رديت اللوبيا الخضاريه كتشرمل وغنحيدها، ما بغيتش نقوي بلات المواعن، واخا تشوفي الطبيصيله وبنت الطبيصيله محطوطين فوق ال potager، ولكن ما بغيتش اختي نقوي عليا المواعن. راني رديت اختي ديك كتشرمل ديك اللوبيا الخضاريه ونحيدها ونرد خيزو. المهم هنايا انا راني الروز زدت معاه واحد شوية ديال الجلبان. هنايا اختي الباربه درت لها غير شوية ديال الزويته ومليحه صافي اختي، خليتها هكاك على طبيعتها وشوية الابزار. المهم هنايا راني شحرت اختي اللوبيا ديالي، شحرت اللوبيا راني حطيتها رديت في ديك الكاسرونه شللتها واحد شوية بالماء ورديت فيها خيزو شحرتو تا هو غير شوية حطيتو. عاد تقولي لي اختي واش زوينة ولا لا، هادو المشرار عيب عليك، لا لا ماشي شلاضه هذيك ما جات زوينة كاع. غير قولي لي اختي في ال commentaire الله يسهل عليك، قولي لي اختي واش زوينة ولا ماشي زوينة. حيت والله الا زوينة عرفت نقادها. المهم هنا ديك البلاصة اللي بقات ليا خاوية راني زدت فيها الباربه. المهم اختي قولي لي كيفاش جاتك. المهم انا باقا كنزوقها بشوية ديال الكاشير، صراحة الله جات زوينة يا سلام، وحتى المذاق جا فيها زوينة، خصوصا ديال الروز شوية المايونيز و la sauce. وها انت اختي سير سير الملعقه ندير معاك، سير سير انا ماشي جاية، هي سير قول لهم ها شلاضه وجدات، سير الملعوق سير طلع عند يماك.